خل احكي. تفضل تفضل. اخذتنا انت بباب الحارة، ما تعطي مجال الواحد يحكي، هنا ما تعطينا مجال. قوية هاي. هناك عقيدة، هنا عقيدة شوية. حبيبي حبيبي تسلم لي، تفضل يا حبيبي حسن تفضل. كلنا اذان صاغيه. باب الحارة ليش ما طلعتوني اياه بذاك رمضان؟ هل يرجع باب الحارة لو لا؟ انا حبيبي تركت المسلسل من الجزء السابع. صح، تركته. كمل هو، ايه كمل هو المسلسل بصيغة ثانية، يعني ثامن تاسع عاشر. طيب برمضان المقبل محضر لنا اعمال؟ ايه ان شاء الله، هلا عم صور عمل بتونس انا حبيبي، عم صور عمل تاريخي بتونس هلا نحن ان شاء الله على ما تخليني ما استاذ وائل، ما تخلينا نمثل انا وياك عمل يعني شبه مراد علم دار بس بطريقة سورية عراقية مخبوطه. هلا اجتني بدي احكيها بس ما يعني تطلع، بس سكتت مثل مراد. والله حسيت الكوكب علينا يا حبيبي حسحس، بدك تضحك الكوكب علينا مثل مراد علم دار. يعني تخيل انت مثلا عم تركض بالجلابيه، ها، وتفشكلت من اول مشهد بتموت بالمسلسل. ضحك علينا. مو انت شوف اول مشهد انت صاحب شخصية قوية جدا بالتمثيل بصراحة. ايه ايه، يعني صاحب كاريزما قوية. انت شلون بدك تركض؟ انا بس فهمني شلون بدك تركض؟ بدك تكمش الجلابية هيك وتركض هيك، عرفت كيف؟ اول خطوتين راح تقلب، راح المسلسل كله، لا صار مراد علم دار ولا صار حسحس علم دار، عرفت كيف؟ اي شيء. استاذ وائل، استاذ وائل، هي لو ترهم لو يعني تصير كان عملنا مشهد انا وياك هنا، واذا اذا ضبطنا نمشي نسوي معناتها. كمل الحكي اللي كنت عم تحكيه هلا، هذا الكلام ما بيزبط. كمل الحكي اللي كنت عم تحكيه قبل شوي، تفضل. كنت عم تحكي والله انا كلها تقول لي انت ما يصير لك تمثيل، بس يعني انا مو بس انت. هو يلوم للتمثيل الكوميدي اعتقد. لا والله يعني. طيب تقدر تقول لنا اعمالك برمضان لو ما يصير؟ والله هو ما هو اليوم كنا عم نحكي ما بيصير، يعني ما كثير بيصير. طيب نريد عمل من عندك، نريد عمل من عندك انه ولو انت ما حاجة، انت الادوار كلها كاريزما، شخصية قوية، طبعا حب كبير من العراق لك وللشعب السوري، اطيب ناس اكيد والله. وبصراحة من اقوى الاعمال اخواننا وحبايبنا اللي هي باب الحارة، وطبعا من اجمل الافلام والمسلسلات اللي تابعها. اكثر شخصية كنت يعني معجب بيها وتعجبني تصرفاته هو معتز. حبيبي الله يخليك. بس انا حابب اسالك سؤال. تفضل اذا بقدر جاوب عليه. بالجزء الاول والثاني لما تجي تمشي مشيتك غريبة، شنو تمثل هاي المشية؟ يعني هيك مشيه باستعجال وتتمايل هيك. لا هيك. لا ايه هي هذا ايه صح صح والله خوش ملاحظة. ايه هلا هي في ناس بالحياة اسمهم ابو غضب، ابو غضبه، ابو غضبه من الغضب بيكون دائما دمه فاير. يعني اذا بتسلم عليه مثلا، بتسلم عليه بتقول له الله يسعد لي صباحك، بيقول لك صباح النور، عرفت؟ هو هيك، عرفت كيف؟ بيكون عنده بيكون عنده مرحبا مرحبا، كيف حالك؟ مرحبا داوود، الاخبار؟ كيفك يا حبيبي؟ حضرنا بس بتتمة الجواب اذا بتريد. عم يسالنا كان حسحس، عم يسالنا انه ليش المشية كانت بالجزء الاول والثاني إيه؟ المشية كان فيها هزه. هلا بعمر العنفوان لابو غضبه او اللي عنده هذا يفترض انه يكون في عنده حمية بالمشيه، وهي المشية هي تفصيل انا عملته لشخصية معتز، مثل تفصيل ثاني هي تقطيب الحواجب ومثل الخيزرانه. هلا هي المشية بتعطيه حجم. انا بالحياة هلا انت عم تشوفني انا بالحياة نحيف، ماني بحجم معتز اللي شفته على الشاشة، بس هذا الميلان بيعطيك حجم، بيعطيه حجم. ليش؟ لانه انت لما بتشوف مثلا شغله مثل هلا هيك انا عم بعمل ايدي هيك، انت مانك شايف، انت مانك شايف ايدي، انت شايف هي المساحة صح، فيها حجم، صح بالضبط. فهي باللا شعور بتفوت لعندك، بتشوف، بتورجيك انه هذا ضخم. فهذا كان السبب. والله حلو. اول اي بس حلوة وفريدة كانت طبعا. الله يسعد مساكم جميعا. ان شاء الله دعبول منور حبيبي. الموفقيه ان شاء الله. الله يسعدكم. شو الاخبار؟ كيف حالكم؟ والله الحمد لله تمام. هلا والله وائل، كيف حالك فنان؟ حبيبي حبيبي يا دعبول، كيف صحتك؟ شو اخبارك؟ والله يا فنان وائل، انا يعني من متابعينك. والله بعرف يا حبيبي، وبعرف وبعرف انه انت انت اخلاقي جدا، بس انا عندي عتب عليك، رح اقول لك يا رح اقول لك يا برا مو هون. ايش شو العتب؟ قول. انا عتب، لا ما بقوله قدام العالم. لا عادي قول، عادي. لا والله ما بقول. لا عادي. لا والله ما بقول، رح اقول لك يا بيني وبينك هذا العتب، اذا بدك انت تقوله هذا العتب للناس عندك قوله. عادي. ما هو انا متابعيني واحد يعني، عادي قول. لا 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 مش واحد، العتب والله العظيم، ما بيصير. والله العظيم، والله انا متابعيني واحد والله. شوف لأقول لك شغله، اهل اول قالوا العتب على قد المحبة. اكيد. لسه محبتك بقلبي ما نبتت. لسه محبتك بقلبي ما نبتت، انا صريح. لما بتنبت هي المحبة بصير بعاتبك على قد المحبة. فانا هلا ما فيني اعاتبك قدام الناس، بس فيني اعاتبك بالخاص، ويمكن تكون اقصى شوي من العتب. حلو، يعني قاسية شوي. خلص. okay ماشي ماشي. والله على راسي والله العظيم. تسلم لي روحك. والله منورين منورين. لك شو طار حساب عبسي؟ شو صار حسابه؟ طار حسابه. حساب عبسي طار. شو كيف يعني طار؟ انتهى نهائي ولا بس بند؟ استاذ وائل، استاذ وائل متابعينك سلموا على عبسي شكلهم. هلا حبيبي، تفضل حسحس. تفضل. استاذ وائل، طبعا والله فرصة سعيدة وشرف كبير انه التقي بيك واصعد وياك. اتمنى لك الموفقيه واتمنى لك النجاح من نجاح نجاح. طبعا انا هذا حسابي الثاني يعني مو الاول. تمام. فين حسابي محظور. انا عملت لك متابعه، ان شاء الله نلتقي. إن شاء الله. واتمنى لك من نجاح النجاح، ويا ربي من احسن الاحسن. تسلم لي روحك يا طيب، شكرا جزيلا يا حبيبي. سعيدة. شكرا يا حبيبي، تفضلت. حبيبي استاذ عمار، اترخص منكم. حبيبي عمار. حبيبي شغله صارت. حبيبي خذ راحتك. ماشي يا قلبي، ماشي يا قلبي، خذ راحتك عيوني. حبيبي. وانا كمان دعبول حبيبي، من رخصتك يا طيب. من رخصتك يا طيب. تعال جاي شنو ما تقولون هالسوالف.